خطوة دقاقة أبدا ما وقحت شلاقة عينك باب نعاسة متاقة والسما والأرض عشاقة رايداك الأرض والوقعة تعبر لك عن أشواقة خوفي عليك بكرة تطير لما تكون سماك مشتاقة عتبت من وجع تتهادى في رقة ودلال متناهية وعاتبنا الأرض لمناها وريناها إنها خاتية وحذرناها ما ترميها فتش عن وسائل تانية تمتمت الأرض محزونة قالت لي غلبني هوايا زاد الشوق وقلب قلبي في القلاية شوقيه يا أرض جنيتي يومي عليك ماشي وجاي واربعة فوق 30 مرة تسجد فوق وشيك صلاي فندت فندت الأرض أغوالي بنفس الوزن والغافية آهنا من صلاة علي واه من غيرة المصلاية كيف تلمس ترابي جبينا أو زهر الخدود النادية وفيها رشاغة ما خلتني أشعر بيها ماشي وجاية تلبس للكعاب العالي ما حصلت غرز في حشائي سرعة قبل تخط قديمة ترفع للخطيوة الجاية أرجوك تمشي مكتوب ريدا ليست الجمال الآية قل ليها الأرض رايداكي بل بي ما أظنها داريا وحن علي حقق لي مناي رجايا ضحكت عليها قالت لي ذا الإنسان وظلمه معايا من يا دوب شافعة صغيرة حذر بأوامر ناهية أبعدي من التراب يا شافعة أوعى عليها تلعب لاهية ناسي الناسي إن نوم عطوفة وحانية والإنسان ولد آدم وآدم في النهاية جناية صبرت الأرض واسيتها صدقت كلامك صح اتعكر سواي ناداني قال ما صح البيت بيتي كانت نجمة تهدي الراح تواسي العاشق المجروح تسامر في البنوم وصباح قريبة من الأرض ضوايا دائما للبشر ترتاح وقد بقت الأرض غابات والإنسان صبح سفاح نزلت نجمة الضوايا تملى الدنيا ريد وسماح واخسمت الأرض طرعاها حتى تصوم عن الكتاح وتتوحم عليها المنقى والأناناس والتفاح وتهدي انفاس للياسمين شذ الفواح ولما اشتاق أقالده بالمطر وينداح وريح باله زين ويرتاح وما حوى اتفاق بيناتنا قصة ريدة ولا صفاح ويضطرب السما تعكر وزمجر وصاح ودنقرت الأرض خجلانة تستسمح سماها سماح قالت للعهود مرعية ويحتبر السمحت مزاح الريد مرتبط بالروح وللسما تصعد الأرواح والريد مرتبط بالروح لسه ما تصعد الأرواح